في روسيا من الناحية الرسمية وزارة الخارجية الروسية بتعمل كل فترة قائمة رسمية بالجماعات الإرهابية، ولا تزال جماعة الإخوان المسلمين على قائمة الجماعات الإرهابية لوزارة الخارجية الروسية. ده موضوع في منتهى الخطورة لا ينبغي أن نصمت عليه، سواء الذين ينتمون للإخوان أو الذين لا ينتمون للإخوان. غير مقبول إطلاقا تصوير جماعة الإخوان المسلمين لا في أمريكا ولا في روسيا ولا في أي مكان في العالم باعتبارها جماعة إرهابية، لأن ده معناها إن لو الإخوان شاركوا في السلطة أو وصلوا إلى السلطة هيتم فرض حصار على مصر، وتعامل مصر كأنها محكومة بحكومة إرهابية. ده شيء في منتهى الخطورة، ولا ينبغي أن يقود التيارات السياسية في مصر أي صراع سياسي أو منافسة سياسية مع جماعة الإخوان المسلمين للتواطؤ في وصف الجماعة عالميا بالإرهاب. ده معناها إن الديمقراطية المصرية ستكون في خطر، إن مستقبل الوطنية المصرية في خطر، وإن مستقبل مصر إجمالا في خطر. كلنا هنكون عايشين في رعب إذا وصل أحد الإخوان المسلمين إلى منصب وزاري، أو شكل الإخوان جانبا من الحكومة، أو شكلوا الحكومة بالكامل، أو وصل مرشح لهم إلى منصب الرئيس. ده معناه إن فورا تعامل مصر على أنها من قوى الشر أو دولة مارقة، ويفرض الحصار الخارجي على مصر. عشان كده على وزارة الخارجية المصرية وهي مسؤولة وكل القوى السياسية أن تبذل أقصى جهد لإزاحة جماعة الإخوان المسلمين من قوائم الإرهاب في العالم. الإخوان ليست جماعة إرهابية، جماعة الإخوان جماعة لها ما لها وعليها ما عليها، وبينها وبين القوى السياسية مسافات متعددة تطول وتقصر. لكن وصف الجماعة في الإرهاب في هذه اللحظة الانتقالية من تاريخ مصر السياسي هو وضع حاجز على التطور الديمقراطي في مصر.